صباح الخير وصباح الورد والياسمين. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير البنات ان شاء الله بحول الله. هنا شاركت معكم هذا النهار مطرطق، داز من الصباح. مشيت خرجت فقت الصباح بكري على ما طلع النهار، وخرجت تقديت شنو اللي تقديت، وتقديت الاغراض ديالي. وكان داك النهار عندنا السوق، تقديت الخضيره ديالي، تقديت المشتريات ديالي. المهم داكشي اللي قسم الله. خرجنا قدام الشمس لان الشمس كتكون سخونة يا البنات. مشينا الصباح شوية بكري كتكون باردة. ايوا عاد باش رجعنا هنا حطيت الفطور ديالي، عاد رجعت باش ناخذ القهوة ديالي. وريتكم الوريدات ديالي في السرجم اللي درت وغرست، مرة كنطلعهم للشمس، ولكن اكثرية كنحطهم هنا في السرجم حدايا، زوينين، منها منيضر ومنها مزينين البيت، ومنها هما حدايا كنسقيهم. وهنا دزت باش نفطر البنات. نتوما عارفين غناخذ واحد الكويز ديال القهوة، اللي القهوة صراحة هي اللي كتحل ليا العينين. تاتي زوين، ولكن القهوة انا بعدا القهوة عزيزه عليا. المهم خديت كويز ديال القهوة، الخبز ديال القمح والشعير اللي هو تيكون بنين بوحديتو، بنين بلا حتى حاجة، غزال تبارك الله. ايوا مع هذاك ال confiture ديال الشهديه اللي شاركت معكم البنات وخديتهم، ولا زويته بلديه ولا الزيتون. صراحة انا اكتفيت غير بال confiture هكا، وفطرت بوحدي لان وليداتي كانوا باقيين ناعسين، خليتهم على خاطرهم. فطرت انا بوحدي وارتحيت واحد شوية، شديت التليفون ديالي على ما رديت المجاج ديالي وهذا. ايوا انا ناطختكم هنا كنصور لكم البنات السرجم ديالي باقي ما علقتش فيه ال rideau. انا فرشت البيت، حيدت هذاك الفراش الاول، دا الفراش الثاني، وهنا داك ال rideau ها هو باقي هنايا، يلاه هبطو مازال ما علقتوش، عاد غادي نعلقو. ايوا دزت نوريكم المشتريات اللي خديت، شي حاجة بسيطة وصافي. هنايا خديت هاد الصنيدله لبنتي، خديتها لها هكا السخره وتلبسها ديما وصافي. راكم عارفين الحرارة دابا ما كيلبسوش السبرديلات، ما كيلبسوش، يلا يرتاحوا لهم رجليهم من السبرديلات بساكن وديك الطريق ديال المدرسة وسير واجي، ومن الصباح هما كيتسرجوا حتى العشية. هنا خديت هاد السنيدله زوينة خفيفة، عجبتني الصراحة، ديال الجلد ماشي بلاستيك. خديتها ب 35 درهم، 35 درهم باش خديتها، زويونه. وخديت شي اغراض هكا للكوزينه، داكشي اللي هو ضروري. خديت بلاستيكات وهذيك اللي كتشعل الفاخر، خدينا سميتو. المهم الحاجة اللي شريت وعجباتني من غير هادشي كامل البنات، هادشي راه باين وكلشي زعما كيوجدو. شريت واحد الصنيدله غزاله يا البنات وفنه وعجباتني وبالمرجان، وما كنديرهمش في سميتو، ما كنستعملوش بحال هكا في اللحم كثير، ولا كنخليهم غير بحال هكا شي لحيمات خفاف ولا. المهم كنعاود بها جوج الخطرات ولا ثلاثة الا بقات صحيحه، علاش لا، حتى صافي. المهم كتنشوفها مسكينه صافي عيات كنلوحها صراحة. هادو ما تيعياش ليهم والله العظيم الا هذا يا البنات كيتسد بحكمه، ها انتم ما يتحلش، شتي خاصني نخدم يدي بجوج. ايوا المهم الناس كيديروا فيهم اللي داروا، كيكتبوا عليهم. انا صراحة ما كنكتب ما والو، كنبقى نستف انايا هنا الحيمه، هنا هذا، هنا الدجاج، هنا مطيشه. المهم هادشي اللي بقى ليا منهم البنات العيد ان شاء الله. وهادو القطبان، عندي القطبان الاخرين، عندي القطبان ديال inox عندي، وهادو خديتهم للشويه ديال الضو. هادو خديتهم للشويه ديال الضو. قبل ما نديروهم في الشويه ديال الضو كنرقدوهم في واحد البانيو د الماء حتى كيفزقوا مزيان، باش ملي كنركبوا فيهم اللحيمه كنديروا، ملي كنركبوا فيهم اللحيمه ما كيتحرقوش لينا، كيبقاو مزيانين هكذا، واخا تشوي فوق منهم تيبقاو بحال هكذا. ايوا المهم هذا هو اللي كاين البنات، هادو هما المشتريات ديالي. وعاد ندوزو للمفاجاه الكبيرة يا البنات. انا بعدا يا اختي عجباتني، جيت قطعت لها ال ticket ديالها ولبستها، هذا باش جيت نصورها معكم، هي هذه. بناتي قالوا لي لا ماما علاش غادي توري هذيك، قلت لهم لا حيت انا عندي معها الذكريات فاش كنت صغيرة. هانتوما والبلاستيك ديالها صحي، ماشي زعما داك البلاستيك الخايب القاصح ولا. هانتوما يا البنات، ها شوفي اختي، شوفي اختي كي كتلوى، شوفي. اصلا انا عندي رجلي ما نقدش على شي صباط هكا قاصح ولا شي صباط ماشي زوين، ما نقدش عليه. هذا باش عجبتني. المهم هكا في الدار، هي صراحة ماشي ديال الدار، هذه ديال شواله ديال مربيع. كنمشيو حنا للمربيع، كنمشيو للزاويه، للبحر. المهم هادو كيكونوا عاملين البنيتات. المهم هادو يا البنات والله الا زوينين. لقيت واحد السيد داير ليهم réclame ولا قلت لكم الثمن، والله العظيم الا واحد الثمن ما نقولش لكم. انا ما جبتهمش لبناتي لان بنتي الكبيرة كانت معايا ما بغاتهاش، ولكن بنتي الصغيرة صراحة ما كانتش معايا. قلت لها كون خديتها لك بنتي بحال هكا la piscine والعومان ما تخافوا هانتوما، ما تخافوا لا جاج لا داك الحجر اللي كيدبر بحال هكا في البحر ولا في مربيع، ولا البحر ما غاديش يكون فيه بزاف، ولكن في مربيع حنا كنمشيو بزاف، نتوما عارفين بلادنا فيها الواد وفيها سميتو فيها الحجر، مربيع ويوان. زيدي تبارك الله ما شاء الله بلادنا غزاله غزاله. انا بعدا كتحمقني بلادي وكنفتخر انني بنت الجبال كما كنقول لكم ديما، بنت جبال الاطلس. لا لا نقولش ليكم يا البنات راه ما كاينش فين تلوحي البرا والله ما تلقايها. تبارك الله، الله يسهل على كل واحد، وعوشرهم مبروكه، عوشركم مبروكه. تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامه، واللي مسافر الله يوصلو وبخير وعلى خير ان شاء الله. المهم يا اختي انا مازال فرحانة بصندالتي وحق الله، غادي نلبسها وغادي نصورها معاكم. شوفوا يا البنات، شوفوا كيفاش جاتني تيريري، هانتوما والله الا جات غزاله فنه. شوفوا القدام ما مجموعينش بزاف، ولكن المهم كتخرج الميها، كتخرج بحال هكا الماء، زعما mais تكوني كتشقي في الماء ولا ما تخافيش يتجمع داك الماء. اي اي يا البنات شوفوا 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 الروينه، شوفوا الروينه. هادشي كيما وصلت حطيته الصراحة، ودزت حتى نصبت الغديوه ديالي وفطرت، ودابا عاد وشاركت معكم شنو شريت. هانتوما ايوا الثمن ما نقولش لكم البنات، والله المسكين ما عنده فين يعيش والله. هي خديتي شريت اللوبيا، خديت المكور les choux، خديت خيزو ها هو، شنو هنا الحامض، ها هو الحامض حتى هو تيجي عصير زوين نديرو به العصير، والبطاطا بطبيعة الحال خديت شوية لان كاينه باقا عندي اللحم كثر. علاش؟ لان ماشي كنديروها مريقه، كديريها كشليضه. دابا نشارك معكم حبيبه الجماهير ومحبوبه الجماهير ومحبوبتي انا بعدا كنحماق عليها. والملوخيه يا البنات، الملوخية جبت منها خير الله ديال الملوخية. صراحة راكم شفتوا فاش فقت بكري ومشيت غير باش نلقى هذا الشيء باقي جديد وطري. دابا غادي نخلي غير واحد جويجات ولا ثلاثة في الثلاجة هكا نخضروا بهم، والمتبقي كنصايبهم كنقدهم ونغسلهم ونقطع لهم هاد الرويسات ونديرهم في ال congélateur، كتبقى لواحد المدة طويلة. لقامه يا البنات لقيتها زوينة، لقامه فنه ديال البادية، هذه ديال المربيع، ديال واحد البلاصة حدا مربيع سميتها تنفنيت، كنشريوها على واحد الراجل هي والربيع، كيجيب داكشي غزال ما فيه لا دواء لا حتى شي حاجة. انا لقامه الا شريتها كان فيها الدواء كضرني. شوفوا القبطه تبارك الله قداش، ب3 دراهم، قبطه غزاله وفنه، والرويحه ما نقولش لكم يا حباباتي يا صحاباتي. وهذا حتى هو مرافق اللحوم. هانتوما صراحة في هذا الصيف هذا هادشي اللي كيتستهلك. هذا الخص، جبت جوج ديال الريوس ديال الخص. ايوا بطبيعة الحال غادي وهذه الفلفله. شتي هذه الفلفله شحال عندي البنات في ال congélateur، وحق الله العظيم عندي شي جوج بواطات ما بين هذه وهذه، والخضره، الخضرة المكركبه ماشي ديك الخضرة الطويلة. كنت جبتهم رخاص وقررتهم عمرت بهم ال congélateur. هذه غادي نستهلكها دابا، ما غاديش نديرها في ال congélateur. ايوا القرعة يا لاله نديرو الكسكس. كاين اللي كيدير الكسكسو نهار العيد، ولكن حنا الجمعة انا ضروري الجمعة ندير الكسكسو. هذه كل قريعه بوحديتها، هذه قريعه وهذه قريعه وهذه قريعه. المهم تقديت. ايوا شوفوا قولوا لي ما كايناش عندنا الخضرة زوينة، قولوا لي ما كايناش عندنا الخضرة زوينة. صراحة بعض الخطرات كنبغي ندير شي اكله بهاد اللعيبات هادو، هاد الشابو هذا ديال القريعه، بصح ما كنلقاهاش ديما، قليل. هادي ديال البلاد، حتى هادي ديال داك السيد كيجيب ديك الخضرة طبيعية البنات، ما فيها لا دواء لا حتى شي حاجة كيجيب. شوفوا يا البنات ماشي كنهضر معكم وانا نتفكر، انا لبست اللعيبة. المهم هذه البنات ال courgette. المهم كلشي اللي درتيه هذه غتجي فنه الا سلقتيها في واحد شوية ديال الميها مع المليحه وتشرملوها، ماشي ب la sauce ولا غير هكا، واحد شوية ديال المليحه والثومه وبزيره وشوية ديال الحمض مصير، راه كتجي روعه روعه. الربيع راني درت فيه اللي بغيت، congélateur كنخدم به مرتاح. هانتوما ها القزبور، شوفوا كي داير القزبور بلدي، قزبور بلدي يا البنات، هانتوما بلدي. نتمنى تكونوا كتشوفوا مزيان، راه عرفتي راني في الكوزينة والسرجم، ولكن رغم ذلك ما كايناش الاضاءة مزيان ودايره الفلاش. هانتوما ها الكرافس نحرروا يا لاله. شوفوا المعدنوس كي داير تبارك الله، شوفوا القبيطه، شوفوا القبيطه كي دايرة. هادشي خصو يتغسل ويتقاد اليوم باش ان شاء الله، راه داكشي باش قلت لكم اليوم عندي النهار مشارجي. المهم انا غنصور معكم لي علاش قديت وحق الله، لان الوقت ما بقاش. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا شوفوا هانتوما، شوفوا شحال شتي شحال من قبطه. ما باقيش نسول في المعدنوس، واحد قالت الشعيبيه شهر. المطيشه هذه الفنه، كاين عندي ديك المطيشه الطويلة، كل واحد وشنو كيسميها. دابا جبت هذه ديال الشلاضه، الاخرى كتكون زوينة في la sauce. المهم هنا كاين dessert البنات، dessert هذا داك دانونا، ديك الخوخ دانونا. هانتوما هادشي كله خاصو يتغسل يتعقم. هانتوما البرقوق، شنو هما هنا؟ هذا شديه، ها شديه، ها الخوخ. ها الخوخ، ها البرقوق. المهم من كل فن طرف. ايوا هذه كاين لها البربه، ها البربه، ها البرفيته كنعملو، والبصله وهي كاينه الحمراء وكاينه البيضة هنا. انا كتعجبني هاد البيضة في الشلاطه، هي صراحة هذه صحية ولكن انا كتعجبني هاد البيضة، هذه زوينة ما كتكونش حتى شوية حارة على الوليدات. المهم هذه زوينة. وعاد كاين عندي البيضة ديال هذه ديك الصغيرة كتجي مخضره في الطاجين ولا هكا تكونوا تفوروا اللحم وتلوحوها كتجي فنه. قلت لكم اليوم غيكون ماشي مشارجي فوق مشارجي لهيه. ايوا وها انتم عرفتي مازال دايرة ال tuyau. ال tuyau انا كندوزو من الكوزينة كنطلعو حتى للفوق، كيدوز من هنا راه طالع حتى الفوق. مازال بغيت نعمر الماء في العشية ان شاء الله، غادي نعمر الماء في العشية ان شاء الله باش حيت غدا ما كيكونش الماء، غدا الا طول الله العمر ما كيكونش الماء بزاف. دابا غادي نعمرو في العشية. ايوا اختكم دابا غدردك على هذا الشيء، غادي نغسلو هذاك غادي يمشي للشبكه هنا اللي كتغسل، التغسل اللي كتكون في وسط الزيف بحال هذاك اللوي في الزيف الخصه. هو البنات غادي نوريكم واحد الطريقة، التليفون غادي يشارجي لي دابا معكم. هاد القضية درتها هنا ودرتها حتى النعناع. النعناع انا هادي غادي نقيها، وهذيك القبطه الاخرى غادي نفزك واحد الزويف وكنلويه هنايا فازك، وعاد كنلوي هنا واحد الزيف اخر وكنجمعهم في البلاستيكه. كيبقى النعناع على حسابي كيبقى سيمانه كامل في الثلاجة، كتبقى القبطه هكا مقبطه وفزقوا ليها هذا، والله ما كيوقع لها شي حاجة. اما الا نقيناه كامل ودرناه في الميكا غير كيدوز واحد شوية كيبقى يسوس هاد الوريقات ديالو. المهم غيدوز كاع يدوز معاك 5 ايام ولا كيبدا يسوس الوريقات، يعني غنحتفظ بجوج وحده غادي نقيها. الطريقة غادي نديرها للخص، غادي نحيد له هاد الوريقات هادو اللي خايبين هادو الموسخين، وغادي نلوي عليه واحد الزويف هنا فازك، وعاد باش نلوي عليه زيت نقي يصبر معانا. هذا صبار بحال مسكين، هذا صبيبير، يا وحتى هذا صبيبير، هذا راه ما جبتش منه بزاف، يعني راه دغيا غادي ندردكو عليه. وهذه لالتي راه ما كتصبرش طيب لها طايب دغيا. ان شاء الله غادي ندردك على هادشي. يلاه البنات دوزو بخير، انا غنشارك معكم، غنحاول ما امكن نشارك معكم اي حاجة. هانتوما يا البنات انا دايرة ال tuyau من هنا وغير طالع حتى السطح. ايوا الله يسهل علينا نديرو ديويرتنا ونديرو.